هو هنا دا يختبر للعالم ودا يختبر للماركات ويعطيها شهايد، فاكيد المنتج اللي يصنعه رصين 100%. فما عندهم شيء اسمه ما ينفحص قبل ما يصنع، عندهم فحص قبل التصنيع وفحص اثناء التصنيع وفحص بعد التصنيع. وورا ما يعلم يفحص ويجهز بصورة صح ويدزه. بس هنا باسم الشهرة شو يسجل اسمك بالفيس، حتى من اسوي لك دعم بال page اكتب اسمك اللي بالفيس، خو مو اكتب اسمك الحقيقي ما حد يعرفك، فاسمك هناك تكتب اسمك الثلاثي حتى من ادز لك الهدايا بالمستقبل وتطلبها على اسمك الثلاثي للوكيل. من تريد تطلع سفره عندي معلوماتك. اسوق من اي محل؟ من ابو تمام، محلات ابو تمام الخفاجي. واخذت من عنده مواد. انا شلون يحول لي؟ ما يعرفني، ما يعرف بالتطبيق شو اسمي، اقول له رقم التسلسلي مالتي هالقد. احنا ايش منطيك؟ منطيك بالقفيص التعليق، ومنطيك بالمي، ومنطيك بالمجاري، عفوا، ومنطيك بالغربي التعليق اللي هو الايمن، وبالشرقي، وبالخلاط، وحتى بالقوطيه مال التاجيت. فانت من راح تشتغل البيت هنا راح تاخذ مقاسات على كل فني، يجوز البيت بيه 2000، مو 3 بيوت لو 4 بيوت بغير ماركة فيها 1000، صح لو لا؟ فهنا ايش راح تسوي؟ ترى تاخذ الهدية اللي تريدها بسرعة. ماكو فد شيء بالعراق اسمه وكيل ما عنده ماسات، اللي ما يعطيك يريد ياكل حقك، وانت بكيفك بعد هذا حقك انا منطيك اياه، تقبل تتنازل عنه بكيفك. ايمن اب فيها فلاشات ظاهرية وغربيات دفن وشرقيات دفن. ايش بيها ميزة؟ بيها ميزة انه اثقل شاصي موجود بالعراق، ال thickness مال الحديد ثخين، يعني ما يخيس بسرعة. الميزة الثانية 5 سنوات للقطعه الداخلية تبديل مجاني. مسابح طول 11 متر وعرض 4، مسبح خارجي جيبه حطه بالقاع، بس انطي كيبل مال كهرباء وصونده مال مي، هذا هو. جيب طفل عمره 5 سنوات، 5 سنوات 4 سنوات يغرق، مسبح عمق 1.30 متر، دقمتين تدوسهن هو يقوم يطلع امواج، اي شيء بداخله يدفع لي برا، يعلم لك طفلك على السباحة. يعني غربي ذكي، تجي تتمشى عليه هو يفتح الباب. هو الغربي يتحسس اذا دنيا الليل يشغل لك انارة بداخله. من تقعد تريد تتكرم، كرم وقوم، في تنظيف رجالي ونسائي. تقوم ما تنظف انت ولا تلزم اي شيء، هو ينظف نفسه مرتين 3 4 لحد ما يكمل. من يفتح لك الباب اكو heater بالقاعدة جوا، انا مو هاي الماكينة راح تفره، راح يجي ضغط من هنا ومن هنا مسدود. ايش قد يتحمل ضغط؟ خاف في عيب صناعي، في تشوه، في فطر. وراها يرجع يسد الكار ويمشي. لانه فيها عده مفاصل لازم افحصها. لاحظ شلون يفحصها. قعد الكاك هنا، طبله ضغط من طريق هاي الصونده، جت هاي فتحته شوية.